اليوم تغير المناخ أحد أكبر التحديات العالمية التي تواجه الإنسان على الإطلاق، يقتضي مستويات غير مسبوقة من التعاون بين جميع الحكومات في العالم. على مدى 66 سنة عززت الإيكاو بصفة موثوقة التعاون بين الدول الأعضاء فيها، البالغ حالياً عددهم 190 دولة. بدأ هذا التعاون يوم 7 من كانون الأول ديسمبر عام 1944، وقبل إنشاء الأمم المتحدة بالتوقيع على اتفاقية الطيران المدني الدولي في مدينة شيكاغو. كانت الرؤية المنشودة إسهام الطيران في ربط أواصر الصداقة والتفاهم بين شعوب العالم وتحقيق السلام والرفاهية على أساس المساواة في الفرص والتشغيل على نحو يتسم بالسلامة والانتظام والكفاءة والاقتصاد. صمدت الرؤية الأصلية أمام مرور الزمن، وتمت ترجمتها في القرن 21 إلى حماية البيئة. ظلت الدول على مر السنين ملتزمة بتحويل هذه الرؤية المشتركة إلى حقيقة عالمية من خلال الإيكاو. واليوم تعبر أكثر من 26 مليون رحلة أجواء العالم في جميع الاتجاهات كل عام في سلام وأمن شبه تامين، جامعة شمل العائلات والأصدقاء ومعززة إقامة علاقات عمل مستدامة ومسهمة في ازدهار قريتنا العالمية. وأصبح نظام النقل الجوي الآمن والسليم والمستدام هذا واقعاً ملموساً بفضل الدول التي اتفقت على ما يقرب من 10,000 قاعدة من القواعد القياسية الفنية والتشغيلية، وتطبيقها بشكل متناغم في جميع أنحاء العالم، بما في ذلك القواعد المرتبطة بالبيئة. وعلى مئات من الاتفاقات التي عادة ما تتناول قضايا بالغة التعقيد وبرامج إعانة للمساعدة على تطبيق القواعد والتنظيمات، وكل ذلك تحت رعاية الإيكاو. تعمل الدول والصناعة معاً من خلال الإيكاو لضمان استدامة الطيران، متفقة على قواعد صارمة خاصة بانبعاثات المحركات وتدابير تشغيلية فعالة وسياسات بيئية شاملة بواسطة عمليات الإيكاو. تتميز الطائرات النفاثة الحديثة اليوم بكفاءة من حيث استخدام الوقود تزيد نسبتها على 70% على الأقل مقارنة بجيل طائرات السبعينات، وهي أقل ضوضاء بنسبة 75%. إن التكنولوجيا المتقدمة تنتج طائرات أقل ضجيجاً أيضاً وأكثر كفاءة بضوضاء وانبعاثات مخفضة، ويتم نشر هذه الطائرات بسرعة حالياً في الأسطول المشغل. ومرة أخرى، ونتيجة لتعاون الدول من خلال الإيكاو للحد من الاكتظاظ في الأجواء ولإيجاد طرق أقصر وأكثر توفيراً للطاقة وتبادل المعلومات وخلق بيئة للصناعة للإسهام بخبرتها وتجربتها الواسعتين، تم خفض الانبعاثات. على مدى السنوات الثلاث الماضية كانت الإيكاو نشيطة بوجه خاص في مجال الطيران الدولي وتغير المناخ. بين اجتماعات الجمعية العمومية في العام 2007 و2010، والجمعية هي هيئة الإيكاو السيادية التي تجتمع مرة كل 3 سنوات، نتج عن تقدم الأنشطة الكثير من المعالم المميزة التي شكلت قاعدة للاتفاق الجديد للجمعية العمومية. في الاجتماع الرفيع المستوى بشأن الطيران الدولي وتغير المناخ الذي انعقد في أكتوبر عام 2009، أكدت الدول التي تمثل 93% من الحركة الجوية التجارية العالمية التزامها بمواصلة تحسين الكفاءة ومعالجة انبعاثات الطيران التي تساهم في تغير المناخ عن طريق العمل مع الإيكاو. بعد مرور شهر
وباستضافة البرازيل نتج عن مؤتمر الإيكاو الأول وغير المسبوق بشأن الطيران وأنواع الوقود البديلة إطار عمل عالمي لأنواع الوقود البديلة للطيران، قاعدة لتبادل المعلومات بشأن أفضل الممارسات والمبادرات على الصعيد العالمي لتطوير ونشر أنواع الوقود البديلة المستدامة لاستخدامها في مجال الطيران. في أكتوبر عام 2010 وبناء على أساس هذه المنجزات اعتمدت الدول الأعضاء في الإيكاو قراراً متيناً وشاملاً للجمعية العمومية للحد من انبعاثات غازات الدفيئة الصادرة عن الطيران الدولي. هذا القرار التاريخي يجعل الطيران الدولي القطاع الأول الذي يتوصل إلى التزام عالمي مشترك لتحقيق الأهداف البيئية المتمثلة في زيادة كفاءة استخدام الوقود وتثبيت مستوى انبعاثات ثاني أكسيد الكربون العالمية الناشئة عن الطيران على المدى المتوسط. حظى هذا القرار على دعم المجتمع الدولي والدول والصناعة، وقد تلقى عبارات التأييد والإشادة من جميع أنحاء العالم. من الواضح أن الطيران الدولي يسير في طريق المعالجة الشاملة لمسألة انبعاثات الكربون الناجمة عن الطيران، كما أن التزام الأطراف هو التزام قوي. يعكس القرار الذي اعتمدته الدورة 37 للجمعية العمومية عزم الدول الأعضاء في الإيكاو على مواصلة الاطلاع بالدور القيادي في الجهود العالمية المبذولة لمعالجة تغيير المناخ بالعمل مع الإيكاو. وتتضمن معالم القرار ما يلي: تأييد كامل للهدف العالمي لزيادة تحسين كفاءة الوقود بنسبة 2% سنوياً حتى عام 2050. هدف عالمي متوسط الأجل لتثبيت انبعاثات ثاني أكسيد الكربون ابتداءً من عام 2020. بذل مزيد من الجهود لتحديد هدف عالمي طويل الأجل للقطاع. إعداد قاعدة عالمية لثاني أكسيد الكربون للطائرات في عام 2013. الإجراء سييسر إعداد ونشر أنواع الوقود البديلة المستدامة للطيران. إعداد إطار للتدابير القائمة على السوق. الحد الأدنى من الأحكام لتخفيف العبء عن الدول ذات المساهمات البسيطة في الحركة الجوية العالمية. خطوات ملموسة لمساعدة الدول للمساهمة في الجهد العالمي. تقديم خطط عمل الدول إلى الإيكاو مع تغطية المعلومات بشأن خفض انبعاثات ثاني أكسيد الكربون والاحتياجات من المساعدة. قررت الجمعية العمومية أيضاً البحث عن تحقيق مزيد من التقدم، ووجهت المزيد من عمل الإيكاو خاصة في مجال تنفيذ الأهداف المتوسطة الأجل والتدابير القائمة على السوق وتقديم المساعدة الفنية والمالية لتنظر فيها الجمعية العمومية في دورتها 38. يوجه برنامج العمل تقدم أعمال الإيكاو في مجال تغيير المناخ انطلاقاً من تحديد السياسة العامة إلى أسلوب التنفيذ من خلال خطط العمل الطوعية، وستقوم الإيكاو برصد التقدم نحو تحقيق الأهداف العالمية وتحديد الاحتياجات الخاصة بالدول لتقديم المساعدة الفنية والمالية. إن إحدى الفرص الواعدة والأكثر إثارة لخفض انبعاثات الغازات الدفيئة الصادرة عن الطيران أثناء تحسين جودة الهواء المحلية هي استخدام أنواع الوقود البديلة المستدامة. لم يعد ذلك حلماً، إذ إن أنواع الوقود هذه تمثل حلاً للطيران وقد تمت تجربته تقنياً، ويتم التركيز حالياً على زيادة الإنتاج والتوزيع زيادة مضطردة، جلب أنواع الوقود إلى السوق بصفة مستدامة وبكميات كافية وأسعار معقولة. ستحدد الدول عن طريق خطط عملها التدابير المتاحة الأكثر ملائمة على أساس الظروف المحلية، ومن بين ما يمكن اختياره تكنولوجيات الطائرات والتحسينات التشغيلية وأنواع الوقود البديلة والمستدامة والصكوك الاقتصادية. توجد عدة قطع لهذه المنظومة الخاصة بتغير مناخ الطيران. ينبغي للدول والصناعات وغيرها من أصحاب الشأن
العمل معاً لتعزيز خطى التقدم المحرز في قطاع الطيران والإسراع به. إن الإيكاو هي الميسر العالمي، فإنها بمثابة محفل تجتمع فيه الدول وتعمل مع الصناعة لإيجاد حلول للتحديات التي يواجهها قطاع النقل الجوي الدولي، وهي تبرهن باستمرار على قدرتها على التعاون لتيسير الاتفاقات العالمية سعياً لإيجاد حلول موحدة ومتسقة دولياً، مما سيضمن استدامة قطاع الطيران ويحفظ سلامة الكرة الأرضية للأجيال المقبلة.